ذو الفقار، تعال علق لك هي برقبتك. لا ما بدي، خلص أنا منيح. معناها قوم نام محلك، يلا. تتوقعي إنه رح أقدر نام؟ مين بده يجي بنص الليل؟ خير إن شاء الله. اجيت. سيفيش خانم؟ وينه ذو الفقار؟ ذو الفقار؟ ايه يا روحي جوا. اطلعي لبرا، عم قلك اطلعي لبرا جوليزار، اطلعي. هي التصرفات اللي عم تعملها جنان نظامي ذو الفقار بيك. سيفيش خانم، اسكت انت واسمع اللي رح اقوله. نحن وثقنا فيك سنين، زوجي دفع عنك دين الدم، مزبوط هالحكي؟ مزبوط. ونحن أمناك على سرنا، مزبوط ولا لا؟ مزبوط. لكان شو هذا اللي عملته؟ عم تهددنا بكل وقاحة يا مربي الأحصنة؟ لأنكم عم تفتروا على بنتي مثل ما أنتم بتخافوا على ابنكم. أنا كمان إذا أنت أب معناتها فهم شو معنى الأبوة. اصحك تتجاوز حدك. مو هي اللي فلتت الأحصنة. مين فلتهم لكان؟ ما بعرف مين، بس مو هي. هي مستحيل تعمل هيك. هذا مو موضوعنا أصلاً. أنت رح تضل مسكر تمك ونحن رح نهتم فيك ورح ندعمك ونحميك. هذا قرار علي حكمت بيك، يا بيدعمني يا بيهاجمني وبيقلعني. هاي القصص شغلة علي حكمت بيك يا سيفيش خانم، لا تعذبي حالك فيها. أنا اللي بقرر بشو بدي أعذب حالي ذو الفقار، فهمت؟ الزام حدودك. يا ربي دخيلك لا تعقد الأمور على ابني وساعده. انت شو الشي اللي عم تحاولي تعمليه يا سيفيش؟ تفضلي. ما بعرف كيف وضعه من جوا، إلي زمان ما اجيت لهون، بس الأخت فاطمة بتيجي كل فترة بتنظفه. أنا ما رح ضل كتير هون. بعرف، أصلاً حتى لو قلت لك ضلي ما رح تضلي. زينب، بلا ما نتخانق هالليلة، خليها تكون ليلة مختلفة، بلا ما نفوت من هالباب ونحن بهالحالة. كيف طيب؟ خلينا ننسى الماضي وما نهتم بالمستقبل، وكأنه ما عشنا هالشي من قبل. زينب ليكي، بعد كل هالمشاكل يلي صارت، خلي هالليلة تكون مميزة كتير بالنسبة لنا. بس من شان نتذكرها. انت جنيت، ما عندك مخ بنوب. اجت مرت علي حكمت بيك العظيمة برجليها على بيتنا لهون وهي عم تاكل اظافيرها بهالطريقة. كنتي عم تتسمعي مو هيك؟ بما انك بتعرف شغلات كتيرة بتحرق علي حكمت بيك، ليش تاركها مثل الكلاب عنده كل هالسنين؟ ها؟ ليش ما كنت تهدده؟ عقلك ما بيستوعب هالشي؟ لا، انت عقلك يا بيك واقف تماما من زمان، من زمان. الله لا يوفقك، شو غبي. معناها انت سمعتي كل شيء. سمعتكن، ايه سمعتكن، شو فيها؟ وبما انك سمعتي، ليش الك ساعة عم تصرعي راسي؟ طلع فيني، انت مفكرني غبية شي؟ المرة كان مقطوع قلبها. ابصر انت شو بتعرف ليهددك ببنتك. هنن على طول عم يزعجوا بنتي، كل ما صارت معهم مشكلة بيتهموها لبنتي، وانا ما في شيء بعرفه. ماشي؟ لا تصرعي لي راسي بالشيء اللي سمعتيه هلا، مو ناقصني. رح نعرف هالشي قريبا. ها؟ هي عم ببصم لك. زينب، عدي ليش لساتك واقفة؟ جوكهان، أعطيني موبايلك خليني أسمع صوت أبي. زينب. مبينة كثير بردانة، إيديكي مجمدين. يعني بردانة شوي. في تدفئة؟ تدفئة؟ ايه. رح اطلع جيب حطب من برا. رح جيبهم فورا، دفي حالك، أنا ما بتأخر. جوكهان، ما بدك تروح؟ زينب لو سمحتي ما تطلبي هالشي، ما فيني أتركك لحالك. ألو بابا حبيبي. زينب وينك يا بنتي؟ أنا كتير خايف عليكي. قالوا لي إنه نادرة خانم بعتت سيارة توصلك. جوكهان بيك جابني على الشاليه. بابا لا تخاف، أنا منيحة. أنت شو أخبارك؟ هالمجنون ما رح يعمل لك شي ما هيك؟ لا لا أنا منيح، لا تخافي. بابا احكي الصراحة، صوتك مو باين إنه منيح بنوم. أنا زعلان عليكي يا بنتي. لا تزعل بابا حبيبي، لا تخاف، أنا رح أجي بكرة آخذك. تمام؟ تمام بنتي، كتير منيح. بعد اللي عملوا فيكي مين ما إجا، حتى لو علي حكمت أنا ما رح أرضى ضل هون دقيقة يا بنتي. يلا حبيبتي انتبهي على حالك. جوكهان بيك رح يضل معك بالشاليه. ايه بابا، لا تاكل همي يا روحي. ماشي يا بنتي، يلا تصبحي على خير. تصبح على خير. شكرا يا جوكهان. كيفو عمي؟ كيف بده يكون؟ هو هيك على طول. أنا ليش عم يصير معي كل هالمصايب؟ أنا شو عملت يا جوكهان؟ قلي شو؟ أنا ما عم أفهم شي بنوم. شو دفيتي؟ أبي شو عمل معك؟ أنا اللي بدي أعرف شو عملت له لأبوك. ما عندي جواب على هالسؤال. كل يلي بعرفه شي واحد، هو إنه أنت ما إلك ذنب أبداً. ما في حدا بالمزرعة بيعاملنا مثل البشر غيرك أنت جوكهان. زينب، نحن ما بنستاهل كل هالشي. أنا بعتذر منك عن الكل وعن كل شي. بعد كل يلي صار ما بعرف إذا بقدر أنسى ولا لا. معناها لا تنسي، مانك مضطرة تنسي كل شي، بس فيكي تسامحي. ليش؟ لأنه كتير صعب تعيشي وانت حاملة الكره بقلبك. مين مهتم أصلاً؟ أنا. الحمام بالطابق يلي فوق؟ ايه. زينب، فيني أنا كفي عنك؟ لو سمحتي. قول الكلمات كمان. كان أبوك يغنيها، كنت أسمع صوته وهو عم يغني. زينب انتي ست الكل، شعرك محنى مثل الفل، زينب يا ما في مثلها، كل الغالي بيرخص لها. زينب زينب يا أحلى زهرة بكل الدنيا.